نجربوا نذوقوها مع بعضنا، نشوفوا كيفاش جاتنا. بسم الله. بنينه ما نحكي لكمش، بنينه مش normal. سلام سلام يا جماعة، شنو احوالكم؟ لاباس عليكم؟ غبت عليكم برشا برشا وعندكم الحق تتغشوا، على خاطر فما المتابعين متاعي يحبوا ماكلتي ويحبوا اللي انا نعمل فيه. ربي يخليكم ليا. غبت يعني ظروفي ما نجمش نقول لكم حتى شيء، يعني ظروف وكهو. سامحوني سامحوني، غبت وجبت لكم ماكله بنينه على الاقل. باهي، هوني عندنا الساقين تاع العلوش، يعني الكرعين، نحن نقولوا لهم بالتونسي كرعين، منظفين امورهم منظمة. قسيت معاهم، غسلتهم بالقدا، قسيت معاهم بصله شقيتها في اثنين باش نعمل شوربة كرعين. باهي، سهلة برشا ما فيها حتى شيء. OK، غادي عندنا الشوربة، تنقول لكم شنو اللي نحط فيها بالضبط. باهي، هوني عندي طماطم معجونه، من هوني عندي فلفل اكحل ولكن تغطى بالطماطم خاطر باش نزقها فلفل اكحل. عندي شوية فلفل احمر، عندي حاشيكم الملح، عندي الكركم، عندي colorant زاده هوا هوني تغطى بالطماطم، سالت عليه الطماطم. عندي هوني شوية قزبر مشايح، وعندي هوني فحات نتاع العلوش، فاح نتاع العلوش. باهي، توا باش نزيدهم ماء سخون ونمرق بهم هذا الكل باش تولي عنا للشوربه. OK، تابعوا معايا خطوة خطوة. انا هوني حطيت الماء سخون مع الفحات باش نصبوا الكل هوني، نزيد نشللها خاطر قعدت فيها شوية فحات، ونصبوه ما نضيعوهوش. OK، نخليها تاخذ غلوه، مازلت باش نحط لها الثوم. تابعوا معايا يعني ما تقصوش. باهي، هوني باش ما فوت عليكم حتى شيء خاطر déjà رميتهم ونسيت لي انا لازم نصور لكم. هوني عندك العريشات نتاع البصل، تعرفوهم الواحد العريشات بصل الاخضر، وهوني واحدة صغيرونه عرشه نتاع كلافز. باهي، قسيت انا الثوم وحطيته مع الماء باش نصبو نزيدو كعيبات ثوم الحصير. توا الوقت الحاضر، ما نزيدها حتى شيء، نسكر عليها نخليها تطيب في راحتها، ومن بعد نشوفوا نتابعوا مع بعضنا شنو باش نزيدها وكيفاش باش نعملوها. OK، شوفوا معايا يا جماعة هاك الشوربة، يا سلام. خديت طنجره اخرى صغيرونه، انا نحب على المرقه. استنى نشوف انا كل الحاجات هذايا البصل اللي حطيناه مع بعضنا، ما حطيت فيها زيت، تعرفوا لي هذا الكل يسيب وحده الزيت متاعو، ما تحطوش الزيت بكل، شفتوا الزيت متاعو. نهزك طريفات البصل هكا، ما بن هالريحة يا سلام. هاك تريف البصل والثوم والحاجات اللي حطيناهم، شفتوا هذوما ناخذهم باش نمشي نرحيهم. تقريبا ما خليت حتى شيء. باهي، ما خليت حتى شيء. توا المرقه هذه اللي فيها البصل والواحد اللي حطيناه، نعرفش كان تشوفوا نقرب لكم. هذه خديت شوية مرقه واللي فيها البصل والحاجات اللي حطيناها باش نمشي نرحيهم. OK، ونخلي هذيك سله سله، بعد ما نرحي نرجعهم غادي، يعني بعد ما نرحي نرجعهم، بعد تشوفوا معايا شنو باش نزيدو نعملو. ساهله برشا، ساهله، ويجي فيها الحمص. عندي وريقات رند هوني باش نحطهم، نرحي اللي في يدي ونرجعوا مع بعضنا. البنات توا رجعنا، رحيت هذايا اللي قلت لكم البصل ولا رحيته، باش نرجع نصبه في الطنجره. عندي هوني شوية شوربة لسان عصفور، شفتوا قديش شوية شوربة لسان عصفور باش نصبها. نحركوا مع بعضنا. نخليها توا تغلي في راحتها. وهوني عندي الحمص بالكمون، انا عندي الحمص طايب نصبه في الاخر بالكل، حمص ورشيت عليه الكمون في الاخر بالكل. كيف تجيبلنا هما الكرعين طابو، كيف تجيبلنا الشوربة غاليتين ثلاثة هي طابت، يعني ما تقلقش الشوربة هكا باش نحسوا يعني في ال soupe فما حاجة شوية شوربة وكها. تنجموا تحطوا الواحد دويده cheveux d'ange، تنجموا تحطوا اللي عندكم يعني هكا نتاع جاري تنجموا تحطوا، ولا الشعرية كيف ما يقولوا خواتنا. على كل نخليها تغلي تاخذ غلوتها بالكدا، ومن بعد في الاخر نصب الحمص، ومن بعد نشوفوا الشوربة نتاعنا كيفاش خرجت. ريحه بنينه يا البنات، ما نجمش نقول لكم، ما نجم نقول حتى شيء. جربوها على الطريقة اللي انا عملتها تو تشوفوا. فوحه الدار الكل، فوحة الدار الكل، ما نقول لكم شيء. هوني خذيت غلوه باهيه مع الشوربة. توا جا وقت الحمص، خاطر باش نخليها تغلي شوية مع الحمص، شوية يعني بتاع دقيقة دقيقتين ونطفي عليها. OK هذا الحمص خاطر عندي طيب وفيه الكمون زاده، يعني بطبيعتنا ما نخليوش الكمون يطيب يولي بالمراره.